هنرسم عندي اللاين بتاعي اهوت. اول حاجة هيبقى في اتجاه الواي، وبعد كده في اتجاه الاكس، وبعد كده في اتجاه الواي. بص هتلاقيه عمل جود لاين على طول بالاحمر، ان هو هيمشيلك اللاين التاني. اوكي. اول لما هيلاقي ان الفيسز كلها على لاين واحد، احنا من دلوقتي راسمين الفيس بتاعنا مظبوط، هتلاقي عمل لك فيس جوه اللاينز اللي انت رسمتها. تمام. لو انت مش راسم الشيب بتاعك على محاور مظبوطه، مش هيعمل لك الفيس اللي جوه ده. تمام. تيجي نجرب هنعمل ايه. هنرسم مثلا اول حاجه اهو، بعد كده ده كده، وبعدين كده. تمام. ما رسمتش ليه؟ ما رسمش هنا عمل لك فيس من جوه وحواليه حوالين الايدجز اللي انت عملتها، لان اللاينز مش في مستوى واحد. انما هنا عملها لك ليه؟ لان انت مشيت الاتنين دول على الواي ومشيت الاتنين دول على الاكس، فعمل لك فبالنسبه لك كده هو السيرفيس بتاعه مستوي، فعمل لك سيرفيس من جوه. تمام. او مستوى من جوه. طيب، ده بالنسبة اللاين ده سهل انك انت تعمل منه اي شيب، حتى لو شيب 3D او مثلا. اوكي. رسم لك فيس من جوه ليه؟ لان احنا رسمنا الاتنين على الواي والاتنين على الزد، فرسم لك فيس من جوه. فسهل جدا انك انت تعمل على طول شيب 3D من مجرد خط، كذا خط انت عملته. تمام. ده مش موجود في بروجرامز تانية. طيب، ده احنا عملناه ازاي؟ ده كان فيس عندي فيه اوبشن حلو، وده احلى حاجة بتميز السكتش اب، هو البوش. التول بتاعت البوش دي، انا بالنسبه لي دي اقوى حاجه انا ممكن اكون شفتها في برامج السي دي، في برامج ال 3 دي. حاجه من الحاجات علشان اعرفكم ان هي قد ايه حاجه مهمه. راينو لسه مدخله في الفيرجن بتاعها الجديد الايكون بتاعت البوش دي، واتمنى انها تبقى موجوده في الماكس. هتفرق كتير جدا، تدي قوه كبيره جدا في الماكس. تمام. البوش دي لسه داخله في راينو جديد. كده كده لما هنشرح راينو برضه هنستمتع فيه، لانه من الحاجات اللي تقدر فيها تشتغل ك 2 دي وك 3 دي، فدي حاجه مميزه جدا. فانا عندي اهوت اللي هو ده الامر ده احنا كده كده هنشرحه، بس انا هعرفك ان ده متاح متاح في السكتش اب. تمام. فعندي ده، قوم اضغطه وهتروح بس كده الفيصة، اول ما تلاقيه حد عمل دوتت كتير كده بالكليك بتاع الماوس وتسحب، عمل لك بقى بوكس انت عايزه برضو من الديستنس تحت. هتلاقيه بتختار من التول الكويسه جدا بصراحه. في الديستنس هنا بقى، وانت بتحرك بالبوش ده هنا، بتكتب بقى، بتفضل لازم ضغط على الكليك وتضغط انتر وتبدا ان هو يتعدل يعني، بس لازم تبقى ضاغط على الكليك غير اللاين. تمام. فاحنا هنبقى نشرحها يعني بقوة اكبر من كده، هنشرحها اكتر من كده، بس انا بس بعرفك انه لسه في حاجات كتير جدا في السكتش اب هتعجبك جدا، وتفرق معاك جدا لو انت ايه عايز تبراكتس اكتر في السكتش اب. في حاجة بقى جنبها اللي هو الفري هاند. الفري هاند ده انك انت ترسم اي حاجة، عايز ترسم اي حاجة كروكي. تمام. وهنقفل الشيب هنا، قفلك على طول الشيب بتاعك. تمام. وبرضو زي ما احنا قلنا نقدر ان احنا نعمل الشيب ده نخليه 3D. فانت اي حاجة 2D انت عايزها تقدر انك انت تعملها امبورت مثلا من اي بروجرام تاني او اي سوفت وير تاني، او حتى لو صورة، وتقدر تمشي عليها بالفري هاند، تقدر تخليها 3D تقدر تخليها 3D بمنتهى السهولة. فدي حاجة من الحاجات اللي بنفتقدها في البروجرامز التانية بصراحة.
تمام. فبرضو يعني خلاص انت مش مجرد ما انت خلاص طلعتها مره مش هينفع تنزل تاني، غير بقى الماكس او بروجرامز. خلينا يعني ما نبقاش متحاملين على الماكس. انا بحب الماكس جدا، وحقيقة انا ما بعرفش استغنى عنه في حاجات كتير. يعني انا ما اعرفش استخدم سكتش اب لوحده، يعني خليني واقعية. تمام. فبس سكتش اب لا، في الاكستيريور مثلا بيقوم بنسبة كبيرة. يعني لو انا مثلا بستخدم معاه سوفت وير زي لوميون مثلا، انا ما بحتاجش. وده اللي هيبقى معانا في الادفانسد، الموضوع هيبقى تحفة، وهنشتغل عليه انيميشن. خليكم مستعدين جدا للكورس ده، لانه هيبقى حلو قوي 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 لكل الناس اللي عايزه بس تشتغل ك اكستيريور بس. الكورس بتاع سكتش اب واللوميون اللي احنا عاملينه قد ايه بجد هيفرق معاكم في حاجات كتير جدا. يعني مش هتبقى محتاج اي سوفت مش هتبقى محتاج اي سوفت وير تاني، لان اصلا من اللوميون هتبدا نتعلم نعمل انيميشن ازاي. تمام. فهنا نقدر نرسم بالفري هاند اي شكل احنا عايزينه. في برزنتيشن مثلا معينه عايزين نعمل حاجه سريعه نقدر نعرض بيها، فالسكتش اب من الحاجات الكويسه جدا، ومش من البرامج اللي بتلود جامد على الجهاز. دي من حلاوتها بصراحه. طيب احنا كده شرحنا اللي هو الدرو والفري هاند. بعد كده هنا عندي لو وقفنا كده، ده الريكتانجلر. تمام. ده هنا مجرد ما انت بتعمل بس كليك كده، هتلاقي عندك تحت ايه في الدايمنشنز تحت مكتوب 4 متر و12 متر. طيب انا لسه ماسك بالكليك، يعني انا هنا سبته طبعا الكليك بتاعي. تمام. انا عايز اعمل مربع بمقاسات او مستطيل بمقاسات او ايا كان الشيب اللي انا عايزه. هقوم اعمل ايه؟ هعمل 7. تمام. و سوري، هعمل 6 متر كوما. تمام. 7. عمل لي ايه؟ هيعمل لي ال6 وال7. طب احنا في حاجة اسمها هنا الميجر، عشان اعرفك ان هو رسم هنا. قالك هنا 7 اهو، ولو رسمت من هنا هلاقيها 6. تمام. طيب انت حاسس ان ممكن الاتنين دول قد بعض؟ لا، هما مش قد بعض، لان احنا هنا لو بصيت كده، ده هنا ال7 اهو، وهنا ده ال6. بس من بعيد ممكن تبقى حاسس الاتنين مع بعض. هنا في الويندو او اه احنا هنا في حاجة اسمها في حاجة اسمها البرسبكتيف. دي البرسبكتيف طبعا اللي احنا ما بنشتغلش فيها اصلا في الماكس. هتلاقي اللي هو البارل اللي هو يديك شكل العادي، اللي هو الشكل الطبيعي. تمام. اداني هو، حسيت ان ال7 اكبر فعلا هو من ال6. لو انا جيت هنا عندي اهو في الدرو سوري في الكاميرا في البراكتس، هبقى حاسس ان الاتنين قد بعض. ليه؟ لان هو بيبقى ماطط الجزء ده شوية والجزء ده شوية. تمام. كنا شرحنا ده في الماكس. طيب فشغلنا كله هيبقى على البرسبكتيف. طيب احنا عندنا هنا تاني، ده قلنا في الريكتانجلر. هبقى هسحب بالكليك، هعمل كليك واسحب يمين بقى او شمال. انا هنا كده برسم في اتجاه ايه؟ في اتجاه الزد. طيب انا هنا لو عايز ارسم في اتجاه، ثانية، الاكس كده بقى لونه ريد كده. انا برسم في اتجاه الاكس. تمام. طب انا عايزه ارسم في اتجاه الواي، وانا ماسك بكليك، بضغط الت وسكرول وانا ماسك الكليك بتاع الماوس. تمام. انا كده هنا اوكي اهو. انا كده برسم في الواي. لو انا جيت وقفت عند الواي كده اهو، انا كده برسم في الواي اهو. تمام. ولو عملت كده انا كده برسم في الزد. ولو رحت هنا، تمام. طيب احنا بنرسم ازاي عشان الموضوع يبقى سهل عليك شوية؟ خلينا نعمل باك سبيس، ديليت.
انا هو معايا البتاع. انا عايزه ارسم في الاكس. انا دايما بقوم عامله ايه، بروح كده واعمل الت واخلي ان انا ابقى واقفه مثلا على اللي هو اللاين الريد ده. انا كده هعرف بسهوله اعمل الاكس، عشان لو انت ما بتعرفش تجيب المحور بسهوله. خلاص انا واقف على الاكس كده دلوقتي، فانا كده رسمت على الاكس. طب انا لو عايزه ارسم على الواي، اروح ناحيه الواي كده واخليها وسنترها كده. انا بقيت واقف على الواي كده. تمام. طيب على الاكس، على سوري الزد، هقوم جايب كده. اوكي، هرسم على الاكس. فانا دلوقتي راسم في الكذا محور عندي. تمام. هنا ده الواي، ده الاكس، ده الزد. تمام كده. عشان لو انت ما بتعرفش تجيب لما تيجي تحاول تتمرن، لو انت معرفتش تجيب الاشكال او مش عارف ترسم الاشكال على طول مره واحده. طيب، آه في حاجه هنا عندي الروتيت، اللي هو روتيت ريكتانجلر ده، اللي هو الشيب ده. تمام. لو انا عايزه اعمل شكل، تمام، او مستطيل او مربع او ايا كان، بيميل بزاويه معينه ما بين اتنين اكس. تمام. طب يعني ايه؟ اول لما نضغط عليها كليك كده، انا ما بستخدمهاش قوي بس هنشرحه عشان برضو لو في ناس هتبقى حابه تستخدم. هيظهر عندي انجل. تمام كده. هنضغط كليك، دي اول حاجه. بعد كده نسيب الكليك عادي. قلنا لما هنتحرك كده قالك انا عايز اول جايد لاين بتاعك، او انت عايز ترسم الشكل بتاعك اول حاجه فين مع الاكس بتاع الواي. هنقوم ضغط كليك. تمام. فكده احنا هنكون بنرسم الشكل بتاعنا ما بين ايه بالظبط؟ الواي والاكس. هنرسم منها، هو اعمل لك هنا الجايد لاين او دوتت لاين كده لونه احمر، واللاين التاني متفعل عندك. لو انت عملت كده هيبقى اللي هو العادي، اللي هو المستطيل العادي، لما هو ما بين محور الاكس، سوري، ما بين محور الواي والزد عادي، اللي هو ستريت عادي. تمام. واخد الزاوية ال90. طيب لا، انا عايزه ارسم حاجة بميل. تمام. هتلاقي هنقوم ضاغطين مثلا كده. تمام. هيبقى عامله لي بميل تاني. هنلاقي ان ظهرت لي الانجل كده اول ما نختار الايكون دي. هنضغط كليك واحده واشوف بقى انا عايزه ارسم فين. عايزه ارسمه مثلا في الزد اول حاجه. طيب هنلاقي عندي اللينس تحت مكتوب اهو تحت برضو، وانا سايب اللاين بتاعي. اختار مثلا الطول بتاعي. تمام. سي مثلا ان انا هصغره شويه. وبعد كده بقى قالك اختار الميل بتاعك. الميل بتاعك انت عايزه ايه بقى؟ الميل بتاعك هيبقى ما بين الزد، تمام، والاكس كده. اول لما بيبقى لونه ازرق هنا كده هيبقى مستقيم، هيبقى كانه ستريت، كانه ما فيهوش ميل، واحنا مش عايزين كده. طيب احنا لو عايزينه بميل، هنبص تلاقي تحت ان هو عامل لي الوايدز والانجل. العرض احنا خلاص اخترنا خلاص الطول بتاع المستطيل، ففاضل لك العرض. تمام. وفاضل لك الانجل اللي انت عايز فيها الشيب بتاعك. فهتختار وهتكتب اللي انت عايزه، بيبقى فيه ما بين الحاجتين كوما، وتختار الزاوية دي زاوية 30، دي زاوية بقت 28 على حسب. تمام. فبتكتب اللي انت عايزه وهيبدأ يعملهولك بالميل اللي انت عايزه ده. طبعا بقى الشيب ده اللي احنا عايزينه ممكن مثلا نضغط كده ثانية، مش كليك ونضغط، هيعمل لي شيب على طول 3D بس بميل. هي دي الفكرة بتاعته. تمام. بنحتاجه كتير مش قوي، بس برضو على حسب. مثلا بنعمل حاجات زي ألواح طاقة شمسية، هنبقى عارفين نعمل ازاي بعد كده array للشيبس دي. فالموضوع هيفرق كتير جدا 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 معاك.